مقبرة كبيرة جدا، وليست كأية مقبرة. لا تحفر فيها الأرض لوضع الجثث، بل تصطف آلاف الطائرات من كل الأنواع. مساحتها تعادل 10 ملاعب كرة قدم، وترقد فيها أكثر من 4000 طائرة ومركبة فضائية. إليكم تفاصيل أغرب مقبرة طائرات في العالم. ما هي؟ ولماذا توضع الطائرات فيها؟ وهل تنتهي حياة الطائرات في هذا المكان؟ اربطوا الأحزمة لننطلق، لكن لا تنسوا الاشتراك بقناتنا وتفعيل زر الجرس. أنت الآن على طريق ساوث كولب في توكسون بولاية أريزونا الأمريكية. ما أن تسير بك السيارة قليلا حتى تبدأ برؤية منظر غريب جدا لن تراه في مكان آخر. آلاف الطائرات مرصوصة بانتظام تختلف بأحجامها وأنواعها، ففيها طائرات عسكرية وأخرى مدنية، وثالثة من الطائرات الضخمة الناقلة للبضائع، وكأنها تستلقي هناك بلا حراك. فتلك المساحة ربما تكون مثواها الأخير. نعم، فما تمر به أنت الآن هو المنشأة الأكبر لحفظ الطائرات، ويطلق عليها رسميا اسم مجموعة 309 لصيانة وتجديد الفضاء الجوي، وغالبا ما يصطلح على تسميتها بونيارد أي المقبرة، وتوصف بأنها أكبر مقبرة طائرات في العالم، وهي موجودة تحديدا داخل قاعدة ديفيس مونثان الجوية. تاريخ المقبرة. تم إنشاء هذه المقبرة إبان انتهاء الحرب العالمية الثانية في منتصف أربعينيات القرن الماضي، وكان الهدف من إنشائها حفظ طائرات B-29 وC-47 لتنضم لاحقا أنواع أخرى من الطائرات العسكرية، ثم بدأت تضم طائرات مدنية أيضا ومركبات فضائية. فتشمل الطائرات المستلقية في المكان مروحيات كوبرا من طراز IH-1W، وطائرات التدريب العسكري من طراز T-37 وغيرها. هذا المكان يستقبل حوالي 300 طائرة كل عام، منها للتخزين أو لإعادة التأهيل أو للصيانة. ويعمل في هذه المنشأة الضخمة 700 شخص تقريبا، بميزانية ضخمة جدا، حيث إن تأمين قطع غيار جديدة للطائرات يكلف القوات المسلحة الأمريكية $1 مليار تقريبا. مساحتها أكبر من مساحة 10 ملاعب كرة قدم. 4000 طائرة و13 مركبة فضائية تابعة للقوات الجوية الأمريكية ووكالة ناسا الفضائية والجيش والشرطة البحرية وخفر السواحل وغيرها، كلها مصفوفة على مساحة 2600 فدان، أي ما يعادل 10 كيلومترات ونصف، وبعضها يبدو في حالة جيدة من النظرة الأولى، لكن عمليا أغلبها غير صالح للاستخدام، فهي متقاعدة بالمعنى الشائع، أو ربما يمكننا القول إنها ميتة سريريا. لكن لماذا اختير هذا المكان تحديدا بأريزونا؟ أحد أهم الأسباب لاختيار هذا المكان هو مناخه. نعم، فالظروف الجوية في ولاية أريزونا الأمريكية مناسبة لحفظ هذه الطائرات، فهي منطقة تتميز برطوبتها المنخفضة وحرارتها الجافة، وهذه أنسب الظروف لحفظ الطائرات، إذ تساعد في تأخير إصابة معادنها بالصدأ وتمنحها حياة أطول قبل أن تبدأ بالتآكل. وهذا المكان يضم صحراء شاسعة تتسع لهذا العدد الكبير وغيرها من الطائرات، ويمكن شراء الأراضي فيه بسهولة نظرا لفقر تربتها وعدم صلاحية المكان للسكن أو للزراعة، وهو حقا مكان مثالي جدا لأن يكون مقبرة. أيضا فإن طبيعة الأرض الجيولوجية تمنع الأشياء الموجودة فوقها من الغرق داخلها، أي يمكن أن تقف الطائرات هناك لسنوات دون الحاجة لبناء ممرات لها أو أرصفة، ودون أن تغوص عجلاتها داخل التربة. هل يمكن استصلاح هذه الطائرات من جديد؟ يمكن طبعا لهذه الطائرات، أو لنقل بعضها، أن تعود للعمل والطيران من جديد، لكنها عملية أشبه بإعادة الإحياء،
وتتطلب عملا شاقا جدا وشروطا صعبة. ومع ذلك يضع المسؤولون عن هذه المنطقة هذا الخيار ضمن احتمالاتهم، لذلك يعتنون بالطائرات المخزنة جيدا، إذ يتأكدون من إغلاق جميع منافذها منعا لدخول الأوساخ أو الغبار أو الرمال، وكذلك يتأكدون من عدم تسلل أي حيوانات أو حشرات من الموجودة في صحراء كهذه إلى الطائرات كالأفاعي والعقارب وغيرها، فبمجرد دخول إحداها ستتحول الطائرة إلى مرتع للعشرات منها. ويتم الانتباه أيضا من عدم تسلل فئران الصحراء أو الطيور إلى محركات الطائرات خوفا من انفجارها أو سقوطها في حال تمت إعادتها للحياة مرة أخرى. كما يحرص القائمون على المكان على إفراغ خزانات الوقود وغسلها جيدا بمواد تشحيم، وتتم حماية الإطارات بوضعها في فيلم سميك لحفظها من الحرارة العالية. أيضا تدهن الطائرات بمواد عازلة لحفظها من العوامل البيئية. وتتواجد وحدة عسكرية ضمن القاعدة مسؤولة عن صيانة هذه الطائرات وإعادة تأهيلها، اسمها المجموعة رقم 309 للصيانة وإعادة التأهيل. مهمتها استصلاح الطائرات القابلة لإعادة الاستخدام والتأكد من جاهزيتها، لكن إذا ما قرروا أن إحداها ميتة بالفعل وغير قابلة للإقلاع مرة أخرى، يتم تحويلها فورا إلى مركز تابع للبنتاغون للتخلص منها، إما عبر مزادات علنية حكومية أو ببيعها كخردة أو قطع تبديل. لكن أولا يتم فك كل التجهيزات العسكرية الموجودة فيها. كذلك فإن هذا المكان هو وجهة سياحية مهمة، حيث ينظم متحف بيما للجو والفضاء التابع للمؤسسة العسكرية جولات للسياح داخل هذه المنشأة، كما أنها تستخدم كثيرا كاستديوهات لتصوير أفلام هوليوود. وقد ساهم وباء كورونا عام 2020 بزيادة ملحوظة في عدد الطائرات المتواجدة في هذه القاعدة، وذلك بسبب الضرر الذي لحق بمجال الطيران والسفر حول العالم، ما أدى إلى أذية الكثير من الطائرات وخروجها من الخدمة أو حاجتها لإعادة التأهيل من جديد. ليست مقبرة الطائرات الوحيدة حول العالم. مقبرة الطائرات في ولاية أريزونا هي الأكبر، لكنها ليست الوحيدة في العالم، إذ تليها في الحجم مقبرة فيكتورفيل الواقعة في صحراء موهافي في ولاية كاليفورنيا الأمريكية، وتضم أطول مدرج طائرات في العالم بمساحة تبلغ أكثر من 15,000 قدم، وتوجد فيها 275 طائرة متنوعة بين طائرة ركاب وشحن، منها طائرة أورينت التايلاندية والبريطانية من طراز بوينغ 747، وطائرات الخطوط الجوية السنغافورية وخطوط طيران نيوزيلندا وغيرها. أما ثالث أكبر مقبرة طائرات في العالم فهي مطار فينيكس غودير، والذي أنشئ بعد الحرب العالمية الثانية لتخزين طائرات البحرية الأمريكية ومشاة البحرية الأمريكية وخفر السواحل الأمريكي، وكان آنذاك يضم أكثر من 5,000 طائرة، لكن العدد انخفض إلى 2,500 طائرة إلى أن تحول المكان إلى مكان لتخزين الطائرات التجارية وصيانة الطائرات وتدريب الطيارين. وأيضا توجد مقبرة الطائرات تيرويل في إسبانيا، وهي مصممة لحفظ 250 طائرة، وتم افتتاحها عام 2013. وحقل خودينكا في مطار دوموديدوفو بروسيا، وهو اليوم مقر لأشهر عمالقة الطائرات في روسيا. تعتبر تجارة نفايات الطيران من أربح التجارات حالياً، وتعد مقابر الطائرات السوق الرائجة لهذه التجارة. فالطائرات التي يقرر أنها غير صالحة نهائياً لإعادة التحليق يتم بيعها كقطع لمن يدفع أكثر. فجسم طائرة بوينغ 747 مثلاً يتم بيعه كخردة بمبلغ يصل إلى 43,000 دولار. أيضاً يمكن الاستفادة من الطائرات في مشاريع سياحية غريبة، منها مشروع أطلقه استوديو موتو آرت في كاليفورنيا،
يقوم على شراء قطع الطائرات لتحويلها إلى أثاث مكتبي رائع. أيضا إذا ما توجهت يوما إلى مطار أيرلندا في السويد فستلحظ وجود طائرة ضخمة تم تحويلها إلى فندق لاستقبال النزلاء، كما تم تحويل طائرة إلى مطعم في العاصمة السورية دمشق، وهذه طائرة متقاعدة تحولت إلى روضة للأطفال. هكذا إذن لا تنتهي رحلة الطائرات أبدا حتى بعد عجزها عن الإقلاع، وتعتبر المقبرة إذن مجرد محطة مرحلية، إما أن تعود بعدها الطائرة للعمل من جديد أو أن يعاد تدويرها لتصبح لها مهمات أخرى لا تشبه الطيران أبدا. فهل تعرف طائرات أخرى يتم استخدامها في مجال آخر لا علاقة له بالطيران؟